قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم أعتقنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب أمورنا إلى خير. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والعتق من نيرانك والعتق من نيرانك، واجعل مآلنا إلى أعالي جناتك ورضوانك يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم احفظ بلادنا المملكة العربية السعودية من كل سوء ومكروه، وسائر بلاد المسلمين حائزة على الخيرات والبركات سالمة من الشرور والآفات. اللهم ابسط الأمن والاستقرار والسلام على أمة الإسلام وعلى العالمين أجمعين.